سلام سلام نايميرو نكسي يوتيوب channel تخاتتلتي كمي علخم كمي علخن دحنا ديكم فمي كله سلام ديو أنا سلام يزغبير مسكن كم سلام زلخو صاتمون سلام كتكونوا يمني لكم كورات حواتي نزا يوتيوب channel حدش تسخنكم دما لايك سبسكرايب ناغوركم أبراتات عني لايك سبسكرايب ناغوركم دمو بتعمي يزمسكنكم كورات حواتي أكادام خوين بس أكادامي تفي أي كرتا أكادامي الناس راح قداي سلسخون أيو فيديو زي السرحي قالنا لكم انتن سلا تبرا لي حواتي معاريلا سكاويرا ملخي خورا لي تن فيديو سرح خورا لي تعمي حاول بيلا مسكنا كل مالتيو بعد لما عالتي بحصر لولة برانكي هي مسعني أخو لمن يسلاس لود حاتنا أي برانك خقورا تايت برانك لالا أنيسا أيا زبل برانكي أخو قورا مالتيو تانيسا ستا أي خقورا كسب لحاسيني أخوي أخولا السخاستا عينت ملسي من لسالي زبل أيا كتسمعوا مالتيو كسكع مجرشة تخاتتلو لايك سبسكرايب ناقوركو دما براتات عني كورات حواتي بغض على فيديو سكع نرخو دما سسلاي ونعخم يبلكم كورات حواتي نا أخب لكم إيلا سلام معرقاي سلام دودناي دحاندو علنا كمين يخا سلام انت حفتي تفينا دو طفينا بي كلنا معرقاي دحنا نيخا ودناي سلام وريه كمين يخا تعنا عد بيت ساقلنا دول كديو دولنا إذا سلانا كل جزء مسمر قال يريكم ولا أسرع قال لنا بقى لو زاد أيف تبهل عدها تخلكوا بقى رسعها نادني كلا تيت أيفا شريحة حريمة لنا نرى هذه يا شريحة حرك كله كل تورح زين غير إنهم به بشرح أنا وركاي درو وصل خاد هون يتعزين إيه أجد أمس الخاد هون يتعزين نيرو تود حفتنا لخونا نجر أجد يوم الناس كم خرك هذا اللي نيره تايسمو يا أخي بزح جزء ما كرايا سلك خاص بزح جزء يسرح لي قد أمانة لخونا نجر أجد يوم الناس تاي قاتم كفي يا أخي لخونا نجر أجد يوم الناس هذا ما كان أكيد خر فرح يا خلايك أتاي خلنا نجري للسكي فنديا تاي تقبل النهار أجد أم خوينس تانيسة هو تقول لله أنا بحكيت أنيسة قد أمس ما ولا خاص أنيسة مسلكوس يفلتكي بعد فتفلتي قال مليلني مريم وأي حس لي بخينا تم عرقك أي خاتفلت أنا لخيدي وين هذا كده فرانكي تقرنا عليك واي تايد تقول لها تاد حفتنا يتفي هم دي البالكونو أنا ساقي زقال سي حزر ولادي هاينا برانكا غورا كدلها شو مريم مني نامتى برانك خايا برانك غورا كدي شو مريم مني مالت أي تأمنني مالت ديو كامنة كي خير بلكي اسمع مريم مني نمنت نايت أيوه طولها ها يا أخي ود انت جاي نيرو ها هذا ما قد أم خوين تاني سمسل كوس بعد تفضلني راس خالي هم زارو لك رقحة هذا خلا وهذا ما لاي تعيل الجوري لك جاني أنني تاريخ قبري له هم غيت خوني غين وأخمي كير أبولي ولو ألعى خعويا واه أبو من اللي وديع أبو سودا سلولا أبوه ما تصيم وديلو وهذا بوي وديلو لي تقبل إن هذا خامي كير دايو وديلو دسلولا جزاهم متصوا مخرين دعين تعيز قبر طالع أخذ تجمير خاين زي حريك التيمة أذكينه مالت كلما قاموا يمدولن بماذا أتركيني ما استعي الجورو أنا استعي خجبر كالعيلة ترجي منه يكابسرو بتعمل كتجنوا بتعمل تشجيرك استعي خجبر
عويني غزي شو ما حد خيد اليمن سوخا أنا ما أني أخو الحريت لا تقولنا لا تحفتي هلا ما الذي أمن كان يرخا هاي حدق خا وحندي عند أني قم برفتنا قدم تايما ما كم دفر إنه ولا يمن يخلين يا فالت أني ولا بيتسو ولا قالوا عم تيرخيوك يا حفتي وهاي أوسو جزام بيت هاي ما تمعرف هاي يرهيو كده باريسة هاي هون كده بامدين وركاي واه هاي رخوني أما يرهون وي سوي تفالتي وي وأقطع مخينو همي جري مخفال تكاس خالنا خير كا هي وسخ فل طيني رو قطع مو يعد خير مي هذا يا ذا خويني سابيني أخو وريد كلا صابيا هو سلمان دعنا خين نيوني وارق قعدنا مرتين هاي ذا من ميت خاني وما لتاي ما هقبر حزين تاي تأمنها تاي دي أخوان تولم بي ومن كواضحه أبولي ولو العاقة ولا مكير عليه تدعين كامل تلاقي خدب بصحة صح واحد كمسين بروا وهذه فلتكينا للنس كامل غير إما صح كحد كمسا ما يفلت أكيد كسي صاخة تحسوي على هاي غديم وأنا حز سبا سئلة كور دادا قليل حسين إغو صار أنا ورا تحتور ليا ولا تلا عندنا ناس كعقل عتور دي تامها قبر تا ودني وحسب بايدي تامها قبر دحان إذا حل فترة ريال كيوه واي إذا أستقاقي خاود حاوي أنا أستقاقي خاود إني همي قبر ودي سئل خاديو تعالي كاكا مولاي سدد وقال عسد تخبلك خوينا أمو تامها قبر تقول لي ولي لغا تحقورا منفعوي ولي لغا تحفتي فترة لحظة اللي أنا إذا خافت أرى الحزن اللي إحنا فتأر الحزلنا الناس إحنا ودي لهم غير هذا دحان هاي تبقى ساجي ترى أنا إذا خام عرق حاوز السورة يوازي واه طالع حكيكو إنك ركا لغو سورة يوازي قاعد أم خوينا أنا سحاري نقر تخينا سخات فلت إلى يمي تاخد خونا فترة مساخي خون بيتاخد خونا قاعد أم بات وقلع خور بحكمنا خالصي قاعد أم يو لك كايد حكي يتاي كام زقات أمثلة لي فلت واه نحك عليها تاي وقلع تور دخا تم غقبر وقلع يورد يا صغري وعليه من ما خاص حلي معرقدنا دحان حدا وقلع مخاني السن يا صغري ويا رويزا خايب هالي وصال طاي لحد ولا عم خاني يسأني مالك كم يجي رخاء حسن طيها ما قصدي ولا عسخة تسدي ولا نرى نوري بسرعي بالي أنا نوري خاني حقيا دحان قلع عين عند اللحفتي وقتها تكورب لي ولا العا سقمي ولن مالتنا بحق عليهم قلت لها واه نابا حقي وحفتي قلع عين عند اللي حنا أخي ما مرامن تحقور لك أبو لي ولا العا احنا نقول خد صرفي لك ود حفتي خوانني احنا نقول خد صرفي لك سقمي ولي تايلا صرف خرع النبيع هاي اللي ما خرعك أبو خاوي إني أوتي الخيط احنا نقول أبو يمصوه في الكاس حفتي أو ساعات خمس كان تقرأ يسمح رأي وانا أو ساعات يركب الدوبات ثوانوا مالت نوريو أي مشيت مريت حماية النقرنا هاي حماية النقرنا أنا كودي أيوك أتزاجي إني خص احنا نقول خلي حكم الناس قدامي أشميله عستي في اللي لك يا خيدني أخو أقعد أعمل أخذ طالع هاي حكمنات ولا
حتيات ما نفلت لك قول عم سرت وقتها ما قبر سؤال كولد ما ولا عقد احنا حركة تالي حركة ولا عقد صحيح تاي مصحف تاي مصحف ودنا نعبا دحان دحراي سكو حقو سكيو وها ما غير حق زين حميله حق ابولي له اي ودني معي خليكي معرقوي ولا فرانكي لا غير خاني راي كرتا فرانكي اجي ركا فرانك تقنعي لكن أدخل لك فرانكي اجي ركا ما أقول عايز أي سدد ما أقول عايز سدد كتير ما تاي تجريو سدد كويا هم ودت لنا لا واي عندك عامل كني ويلي أمين كان يا هذا دمات كوني وإجازة ثم دعاروا ينيهم بإجازة رحوا في لي يعني إجازة توصل خلاص حوالنا أي نتفلتني خا كامل قبر سوسي هونك يعني تفلتني خا زرو جن بس نعم زي تصبحوا ملسي مريم سو خامو تيدي لك س بحايل الحزن النوين ما اللي حزني قلت لي دنيا يا زنا ودي طفنا يا باي تسكمي ولي سوا زرو جن تاي تسمعك تحمو سمعني تخكل تحقيس كذا ولا استاي سمعي سمعك ودك ولو بصويد بصر بحس تاي تسمعك وايزا ادق چلاوي تقالي له صرفني لحسيني رجن يتصرف كان هاجرتني صرف حفتي وخمس غيرها قول عبدك خمس الكا قالي لك خمس الكم الى ناغزاس تشغروا لكم يا خالك ترى ديك اليوم دحان نصرف ما لقيت مهاري يبقى ماشي لا بس غنى مالتي يغني لنا سبسكرايب قول لا ولا مسكي اوكي فلو قال لك يا هلو بولو على فيسبوك دخليها زرا قلنا ود حفتني بتعمل فوتيك بتعمل خرك عينا ملي فيديو سدلك يا مجمرة رأيي حشرة تاي فيديو نعم تاي نايتيوب يوتيوب كافيت كده وين هو انا وحجرة ده لسه لسه حاجة جرى له بيلا بقى هو بزخانة بقى